السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شخباركم شباب؟ هاي الحمر هستوى جينا لقينا مطلعهن، اني رجعت لقيتهم بالسطح خطية. هاي الحمر وهاي التور هسه نطلعهن، ما مصورين فيديو. افتح القفص لها، هاي شامرينها اكل يمكن، ما ادري. تعال خلينا نطلع، نطلع. تصوير ليلي لان ما لحقت. خاطب اطلعها. اول تار طلع شباب، ذاك الفيديو قلت لكم اكو طير وكذا طلعت. هذا طلع. طلع طير محصور، شو طلع برشة. نطلع عند السطح الطيور. هذاك يوم يا ذاك يوم بذاك الفيديو قلت لكم حاط هناك طير، هو هذا الطير لزمته من طار طلع قبل نتحرك له. لقيت المغربيان بالسطح، نجي من القلوب هو هذا الطير ما يبين. المهم لزمناه، يعني الصيد. هذا الطير شباب قبل شوية قطع الموبايل طفى. هذا الطير لزمناه كان هناك على ذاك البيت. هسه نكمل الفيديو مالتنا. شوي شوي اكل شباب. الباكر راح انزل لكم فيديو كامل، بس اشتركوا بالقناة، خلي نوصل فد 100 مشترك. شوفوا الطيور راح اجيبها بالسطح. روح الحمر، هاي الطيور، هاي الحمر هنا وذني التور ينفردن ينفردن. يعني شلون اقول لكم، التور والحمر ينفردن، الحمر هناك والتور هنا، بس الحمر شباب قويات. بعدين المخاليف ها. وهاي الطيرة مريضة شوية، بس ايش اسوي، خليها. طيور جبتها كلها هلستها. هاي اكو طيور بالقفص وانا ما ادري. طلع طلع طلع. طلع هذا الحلة كنت طلع واحد، طلع الثاني. هاي الطيور شباب. شباب انتو بس اشتركوا بالقناة، خلي يصير تحفيز اكثر. هاي التور هذاك نيشان الاسود العنبر سرة الرخت. طيور كلها مال بغداد. هاي ان شاء الله نخليها تطير فوق. انا هيك هذا الضوء حاطين اثنين على مود السطح يبين، وراح احط بلاجكتور لو منا لو فوق هيك على مود يضوي السطح كله. من اطير هنا عود الحمر بالليل نطير والله، بس خلي يطلعن يكمل جناحاتهن. ما الصيد اليوم طيارته علي ياخذ فرة، البارحة لزمته اليوم طيارته. ما شاء الله اكو طيور غربة هواي. نطببهن ونقطع وياكم، نطببهن ونقطع. شوي شوي اكل بالقفص. باكر راح اسوي لكم فيديو كامل، بس صعدوا كون يصعد هاي المشاهدات واللايكات، يوصل مشاهدات بس ما يوصل لايكات، ليش؟ طبعا طبعا طبعا. شباب، عندي زواجل، عندي زواجل هنا. حاطه، حاطه هنا. وهاي بيضة، هاي بيضة اصطناعية انا خليتها. ارجع انطبهم، اطبهن نص الحمر، الحمر كان فيها طبان. هذا لين مطارد، ما هلست لين مطارد. هاك بس طبان. يلا ان شاء الله اسوي لكم فيديو طير الحمر باكر لو عقبه. 100%، باكر 100%. الحمر ما يطبان، متأكد اني. يلا ما افرد هنا هسه اني الحمر والتور، بعدين هذا ما الصيد، هذا الطبع. ان شاء الله ما يريد ان يطبون ويا التور، يفردن من هسه انه جاي يفردن. صرهم طبوهم. طب هذا اول واحد. يلا شوف. شباب هذا القفص راح اكمله، يصير لي الحمر هذا همينه. بعدنا ما جايبين ترايش، اكو بس وحده. وينها هاي؟ عندنا الكولية. نروح نمد زواجي شوية. زوجاتنا شوفوا الجسم، طيور عدلة ذني. قوة لقيت البولنديات، قوة. يلا شباب لهنا راح نقطع وياكم. اشتركوا بالقناة لا تنسون، واشتراك ولايكات، وسوونا احفز اكثر.